الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. هذه الحصة الأولى لمحاضرة الأدب العربي في جامعة الإمام ابن تيمية، ونحن الآن في الفصل من الفصول الدراسية، وهذا الفصل السنة الثانية من الثانوية، وهؤلاء الطلاب من مرحلة الثانوية يتعلمون الأدب العربي في هذه الحصة المباركة، وفي هذا الفجر المبارك، وفي الصبح المبارك. وهذه سلسلة المكالمات العربية، وهؤلاء الطلاب يتدربون على التكلم في اللغة العربية، وكل يوم يشارك في هذه السلسلة 2 من طلاب هذا الفصل. واليوم سيشارك في هذه السلسلة المباركة إن شاء الله الطالب مرغوب عالم صادق، وكذلك الطالب الثاني الذي أمامنا هو عبد الرحمن برويز أختر، ويتكلمان على موضوع هام ومفيد للجميع، وهو موضوع فوائد الساعة، ويتكلمان على هذا العنوان ويبين لنا فوائد الساعة، كيف يستخدم الناس الساعة، وكيف يعرفون الناس الوقت والزمن بالساعة، وكيف يستخدم الطالب هذه الساعة للذهاب إلى المدرسة والعودة منها. ومثل هذه الجمل والكلمات والألفاظ المناسبة والمفيدة تشتمل أو تدخل في هذه السلسلة وفي هذه الحلقة إن شاء الله. فيبدأان الآن الطالبان التكلم على هذا الموضوع إن شاء الله، وجزاكم الله خير وبارك فيكم. نعم، ابدأ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي؟ الحمد لله أنا بخير، وكيف أنت؟ أنا أيضا الحمد لله. كم الساعة الآن؟ الساعة 9:15. أليس عندك ساعة؟ بلى، ولكن ساعتي واقفة. أيك ما ملأتها؟ نعم، نسيت أن أملأها البارحة. أنا أملأها في الساعة 10 في الليل، ولكني غلبتني العين البارحة، فقد كنت تعبا جدا فما ملأتها. هل تريد ثبتها بساعتي؟ نعم، أثبتها بساعتك إذا كانت ساعتك مستقيمة. ساعتي تتقدم دقيقتين في 24 ساعة، قد ذبحتها البارحة فأخرتها دقيقتين. كم الساعة الآن؟ الساعة 9:15. أشكرك، أرني ساعتك. تفضل يا أخي الكريم. إن الساعة ثمينة وجميلة، وميناؤها جميل، وعقاربها دقيقة، وغطاؤها نزيف. كم اشتريتها يا أخي؟ أحداها إلي أخي الكريم، أخبرني أنه اشتراها 100 روبية. وساعتك بكم؟
ساعتي أرخص منها فإنها ب20 روبية قد أهداها إلي عمي لما رجع من السفر. إن الساعة لازمة في هذا الزمان، فبالساعة يعرف التلميذ ميعاد المدرسة، وبالساعة يعرف المسلم أوقات النماز والجماعة. نعم. أوقات الصلاة والجماعة. نعم، أنا كنت أتأخر عن ميعاد المدرسة في بعض الأيام وتفوتني الجماعة أحيانا، ولكن منذ اشتريتها لم أتأخر عن المدرسة وما فاتتني جماعة. أستأذنك لأني مسافر اليوم، ميعاد القطار الساعة 12 إلا 10. الوقت واسع فليس الآن 10:30 والمحطة قريبة من بيتك. نعم، الوقت واسع ولكن لي شغل في السوق ولم أربط الحوائز إلى الآن. على بركة الله، أنا سعيد بلقائك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، جميل جدا. كانت المكالمة حسنة. وأبارك لهذين الطالبين على هذه المشاركة الطيبة. ويمكن أن يصدر أو تصدر بعض الأخطاء من هذين الطالبين، فالتمس العفو والصف من الجمهور، علما بأن هذين الطالبين يتدربان على التكلم في اللغة العربية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.